أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون اللهم يا حي يا قيوم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا بسم الله الرحمن الرحيم ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا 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 ولا تفرقوا ولا تفرقوا ولا تفرقوا ولا تفرقوا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم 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 فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون بسم الله تفجر عقد التفريق بسم الله تفجر عقد التفريق بسم الله تفجر عقد التفريق اللهم أخرج عينا وحسدا سببا تفريق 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 بسم الله تبطل التفريقات بسم الله تبطل التفريقات بسم الله تبطل التفريقات
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم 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 إنه عزيز حكيم. اللهم أحرق تفريقا كبيا اللهم أحرق تفريقا كبيا اللهم أحرق تفريقا كبيا اللهم أحرق تفريقا كبيا. رب دمر تفريق الشياطين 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 رب دمر تفريق الشياطين. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله تحرق أسحار التفريق والطلاق. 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 رب الناس أذهب التفريق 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 رب الناس أذهب التفريق. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها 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 وجعل بينكم مودة ورحمة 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 أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة
أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون اللهم أبطل سحر التفريق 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 بين الأزواج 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم اللهم أبطل سحر التفريق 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 بسم الله يبطل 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 التفريق وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحشرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحشرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحشرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحشرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحشرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحشرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحشرون بسم الله الله أكبر يخرج الشيطان التفريق يخرج الشيطان التفريق بسم الله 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 يخرج الشيطان التفريق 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 بسم الله العظيم الأعظم يخرج الشيطان التفريق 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 بسم الله يخرج الشيطان التفريق بسم الله يخرج الشيطان التفريق اللهم اجعل في التفريق نارا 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 اللهم اجعل في التفريق نارا
اللهم اجعل في التفريق نارا، اللهم اجعل في التفريق نارا. بسم الله يخرج الجن، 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 بسم الله، بسم الله، بسم الله. الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله، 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 أمسك عليك زوجك واتق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، وألقيت عليك محبة مني وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، وألقيت عليك محبة مني وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. وإنه لحب الخير لشديد، وإنه لحب الخير لشديد، وإنه لحب الخير لشديد، وإنه لحب الخير لشديد، وإنه لحب الخير لشديد. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قرة أعين، قرة أعين، قرة أعين، قرة أعين، قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، قرة أعين، قرة أعين، قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاسات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم.